أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. أما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. أما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. صدق الله